البات الخانزات اللي مشتين في المواقع التواصل وتيشوهوا بصورة المغربيات، واللي ما عندش باباهم الوالدين وما عندش باباهم الاصل، ودرتوا لينا هاد الشوهه، خليتوا اللي يسوى واللي ما يسواش بارك يعاير فينا، مطلعين اللايفات بينا. الراية ديالنا اللي كانت مقدسة وباقا مقدسة، نتوما بسببكم نتوما ولاو ممسخين ديال الخلا، خنز ابو النعال اللي بواتهم هنود، خلينهم طلعين الراية ديالنا وتيشوهوا في السمعة ديال المراة المغربية بصفة عامة. ماشي نتوما جمعوا كل شيء معاكم نتوما، واش ما تتحشموش؟ واش ما بغيتوش تراجعوا نفوسكم؟ واش هاد الدل هذا اللي عايشين فيه غتبقاو فيه ديما حياتكم كاملة؟ ما تتفكروش لواحد النهار، ما تتفكروش ليوم الحساب. وقعدتي يا اختي مسخه وخانزه وبغيتي ديري هادشي هذا، وسيري ديري في شي بلاصة اخرى، ولا ما تقوليش انت البلاد ديالك، ما تبقايش تشوهي في بلادنا، ما تبقاوش تشوهونا. وزيد على الكلاب المسخين الخانزين ديالنا اللي طالع الشماته الخانز طالع عند مسخ ديال الخلا باش يدعموا ب1000 عمله وتيعير فمو وختو. هذا هو المشكل، تتعير فمك وختك وفي الاخر تيقمعوكم وتيعايروكم. علاش؟ حيت نتوما خوانه، تعتبروك خائن. عايرتي بلادك خائن، عايرتي بنات بلادك خائن، انت خائن. وهذاك الحمار الكلب اللي طالع حتى هو وحال live وداير زعما راه تيحسب لي باغي يدير، باغي يطلع المشاهدة بالمراة المغربية، راه غادي يطلعوا يعرقوا ليك، حيت حنا ما بقيناش صافي غادي نسكتوا. قول علينا ما مزيانينش، قول لي هما هادو، راه هما هادو. حيت حنا فاش كنا تنخرجوا وتنتحاربوا مع عباد الله اللي في حالكم مسخين، ما كناش تنعايروا، كنا تنطلعوا تندويو بالعقل، وما كنتوش تحشموا وما بغيتوش تحشموا، وباقيين ما باغينش تحشموا، باقيين تديروا اللايفات وكل شيء مسجل، كل شيء مسجل. ووقت الحساب قريب، راه اللي قبل منكم داروا اللايفات، وفي الاخر اش طرا لهم؟ ها اللي مشى كلا عدس، ها اللي ما عرفت شنو طرا ليه. بلا ما تلعب مع المغاربة، بعدوا من المغاربة وارتاقوا، سيري دبري على راسك في قنت اخر، وبعدي من الشوهه دي تشوهي فينا، تشوهي في امك وتشوهي في اختك وفي خالتك. راه عيب وعار، عيب وعار هادشي اللي تديروا فيه. راه المغربية راه ام، راه خرجت عائلات، خرجت دكاترة ومهندسين وما عرفت شنو هو. واش نتوما تشوفوها المغربية اللي باكا تلوز؟ تشوفوش المغربيات الانجازات اللي دايرين؟ شفتوا حتى هذاك اللي باكا هازه داكشي باكا تلوز؟ هادشي اللي شفتو نتوما. راه كثرت الهضرة بزاف قسما بالله العلي العظيم حتى ولينا تنسكتوا، ولكن دابا ما بقيناش غنسكتوا. راه اللي غادي يجبد المغرب ولا غيجبد المغربية راه حنا لاه بالمرصاد، راه لقانا قدامه. راه حنا واحد الشعب لا يقهر، راه ما عندنا ما يدار، مخلصين خدامين بخير وعلى خير وما عندنا ما يدار. قابلوكم نتوما عايروا المغرب وحنا نجيو عندكم نضربوكم بال signal ونعايروكم ونسبوكم. هادشي اللي بغيتو نتوما، هادشي اللي باغي السبان والمعيور، هادشي اللي باغي. كاينين الدراري اللي غادي يمشيو لكم وغادي يعرقوا لكم، اما الدريات المحترمات تنطلعوا تندويو معاكم بادب، ما تنعايروكم ما تنسبوكم، تندويو معاكم بادب. من غير الدريات الاخرى اللي تينفعلوا ماشي مشكلة، اما حنا راه تنطلعوا تندويو معاكم بالادب، وملي تتشوفوا راسكم وحلتوا تتهبطونا، ما تخليوناش نكملوا. هذا هو المشكل. وبالنسبة للكلبات الخانزات راجعوا نفوسكم شوية.